تكملة بقى لسلسلة المنظفات والتنظيف بتاعتنا الحلوة دي. النهاردة بقى هقول لكم ازاي ننظف الحنفيات والحوض والبانيو و... واي ستانلس موجود عندنا بطريقة بسيطة جدا جدا، من غير ما نشتري اي منظفات من بتوع الشركات اللي احنا عارفينهم، من غير ما نشتري اي حاجة خالص مكلفة. هقول لكم نظفت ايه وعملت ايه بأقل التكاليف. بس لو اول مرة بتشوفوني، انا اسمي مريم ودي قناتي. لايك وشير للفيديو ده وكومنت حلو لما تجربوا الوصفة دي وتعجبكم ان شاء الله. بصوا بقى المنظر كان بشع بصراحة. يعني انا سبته كده كام يوم علشان يكون ظاهر قوي في الفيديو وانا بصوره. لو باين في الفيديو ان هو نظيف وعملت المنظف فمش هتحسوا بفرق قوي، بس انا كنت حابة انه يظهر فرق واضح في الفيديو. فانتوا زي ما انتوا شايفينه كده هو بقاله كام يوم. والنهارده بقى قررت ان انا انضفه. بصوا، هما دول كده الاربع مكونات اللي انا هستخدمهم في كل حاجه. دول حبه كربونات وكده، والطبق اللي جنبه فيه ملح ليمون، وطبعا هستخدم خل وهستخدم ليمون. دول بس كده المكونات. اول حاجه معايا ان انا الحوض كان فيه حبه ميه كده يعني بسيطه يعني، فرشيت عليها رشه كربوناتو محترمة أو بيكربونات الصوديوم. آمم، رشيت عليها رشة كده في الحوض كله وفي كل الزوايا ما بين الحنفيات يعني وكده. وبعد كده جبت بقى نص ليمونة دي، يعني كانت نص ليمونة كبيرة شويتين. وابتديت ان انا اعصر منها نقط كده على الكربوناتو. بصوا، مجرد ان انا بس بعرض الكربوناتو لليمون او للخل بيبتدي ان هو يعمل فوران كده، وبابلز كده وفقاعات، ويبتدي ان هو ينضف بقى. بصوا، انا هنا لسه ما حطيتش الملح ليمون خالص. انا هنا بس حطيت رشة كربوناتو، وبنص الليمونة ابتديت بقى ان انا ادعك الحوض بالليمون بعد ما عصرت فيه حبة ليمون كده. وبعد كده بصوا في نص الليمونة اللي في ايديا، او ممكن تحطوها في طبق صغير كده، تحطوا حبة خل وتبتدوا ان انتوا برضو تعكوا بيه. انا فضلت عشان الليمونة كبيرة اللي في ايديا، فانا حطيت فيها حبة خل كده يعني قد معلقة صغيرة، او بصوا بملاها، وبعد كده ببتدي ان انا ادعك بقى الحوض كله. هو مش بياخد دعك ولا حاجة جامد يعني، ده ليمون مش بيعمل اي حاجة، بس هو بيلمع بدرجة فظيعة، يعني بيرجعه اكنه جديد بجد. آم، بيفضل كام يوم كده بلمعته مهما الحوض كان فيه حاجات او متوسخ، بيفضل بلمعته بتبرق كده. وبعد كده بتلاحظوا بجد الفرق، يعني غير ان انتوا بتغسلوه الغسيل اليومي العادي او ان انتوا تعملوا الوصفة دي، بتفرق جدا جدا في شكله. بيقعد معاكي حبة، يعني ممكن مثلا اسبوع بيفضل بنفس اللمعان اللي فيه ده. بصوا الليمونة بقت عاملة ازاي، خدت كل الترسبات اللي مش ممكن تطلع في الغسيل اليومي العادي بتاع الحوض يعني. بعد كده بقى بسبونشة او بسلكة المواعين اللي انتوا بتستخدموها، وحطيت نقطة بس من سائل المواعين اللي انتوا بتستخدموه. وانا طبعا عملته هنا على القناة، عملت سائل المواعين بنفس ريحة فيري، بنفس قوام فيري، هتلاقوه هنا على القناة، تقدروا تجربوه. حطيت بقى نقطة هنا كده، وابتديت ان انا ادعكه كويس جدا. هشيل بقى بواقي الترسبات بتاعه ملح الليمون او الكربوناتو، سوري، اللي احنا حطيناه الكربوناتو والليمون والخل. هشيل كل حاجه. بصوا ابتدى الحته اللي قدامكم دي يعني واضح جدا، بصوا شايفين ابتدت تبقى بتلمع بدرجه فظيعه يعني. وطبعا الحوض من جوه هوريكم صورته قبل وبعد، الحته اللي من جوه دي اللي انا بدعكها. وهنا المصفى بتاعه الحوض يا دوبك بس مكان الليفه او السبونشه او اي حاجه انتوا بتغسلوا بيها يعني، مكان بس ما انا غسلت الحوض ابتديت ان انا المعها كده ونطفت ولمعت جدا جدا.
يعني كل حاجة رجعت بعد الفيديو ده جديدة جدا. الفيديو ده انا بسجله بعد 5 ايام تقريبا ما نضفت الحوض، والحوض لحد دلوقتي عندي بنفس اللمعة اللي انتوا هتشوفوها دي، بنفس اللمعة، ويعني بنفس النظافة دي. ما بذلتش مجهود جامد يعني كل ده في 5 دقايق او اقل، ولكن بيديني نتيجة مبهرة. بعد كده شطفته بقى بالمية شطف عادي خالص، وبس كده خلاص. بصوا بقى شكله عامل ازاي، وهقرب لكم الكاميرا واوريكم المنظر بقى عامل ازاي. انا حبيت كمان ازود الاضاءة بعد كده علشان اوريكم انه لو في اي حاجة كانت هتبان. الاضاءة علتها كمان شوية، هوريكم ازاي دلوقتي. علتها علشان اوريكم. بصوا اهو، انا قربت الكاميرا شوية وعليت الاضاءة شوية، مفيش اي حاجة واضحة قدامكم. بصوا الحوض فظيع، رجع بجد جديد، ومن جوه نطفت ومفيهش اي حاجة خالص. بصوا عامل ازاي، شكله بجد مريح كده للاعصاب يعني. اتمنى طبعا ان انتوا تجربوا الوصفة دي والخلطة دي. طبعا خلطة بسيطة جدا، تقدروا تعملوها كل يوم. بصوا من جوه عاملة ازاي، نطفت وبقت زي الفل. بس كده، ده الحوض بتاعنا النهاردة، والحنفيات طبعا. ولمعت الحنفية بصوا شكلها عامل ازاي، هي بقت مراية يعني. انا بجد كنت مبهورة بيه، ما كنتش عايزة اوقف تصوير من جماله. ما كانش واضح كمان قوي في الفيديو. هدخل بقى على حتة تانية، ده بقى البانيو. برضو سبته لحد ما مكان اللي بتنزل فيه المية كده، برضو لحد ما وصلت المرحلة دي علشان اوريكم الفرق بيعمل ازاي. اهي بصوا، هي الحتة دي طبعا ترسبات المية والصابون بتأثر جدا. وادي الكربوناتو ده، بصوا ده الباقي يعني. انا باقي الحبة اللي كانوا في الطبق اللي احنا استخدمناهم في الحوض مش كتير خالص. ابتديت في الاول خالص، حطيت حبة كده من الخل، وبعد كده رشيت عليهم رشة كربوناتو علشان يلزق عليه يعني، بس مش اكتر. وابتدى بقى يعمل بابلز كده. بصوا انا هنا برش ملح ليمون كمان علشان اوريكم الفوران اللي بيحصل. حبيت بس ان انا اسمعكم الصوت اللي بيحصل. ده زاد اكتر مع ان انا رشيت ملح ليمون بعد ما حطيت الكربونات والخل. رشيت عليهم رشة كده بسيطة من ملح الليمون، وبعد كده دعكتها برضو. بصوا ما خدتش دعك ولا اي حاجة خالص، حاجة كده تلميع بسيط. واشيل برضو ايه باقي الرواسب بتاعت ملح الليمون والكربونات. وبعد كده هشطفه بالمية، واوريكم اللمعان بقى في الفرق ما بين قبل وبعد. طبعا هو واضح من دلوقتي. طبعا بأسهل طريقة وأقل التكاليف. لمعت كده حاجات بسيطة كانت مريحة للنظر. بقى أنا كملت باقي كل حاجة ستانلس زي كده ممكن تتلمع وممكن تتنضف، بس محبتش ان انا اطول الفيديو عليكم. وعملت بقى كل حاجة زي كده يعني بصراحة، سواء بقى في الحمام او في المطبخ. وكملت بقى حملة النظافة بتاعتي، بس صورت لكم دول بس وباختصار يعني. حبيت بس ان انا اوريكم ابسط تركيبة ممكن انتوا تعملوها تنضفوا بيها الحاجة وترجع جديدة بدون ما تشتروا الازايز بتاعت الشركات المكلفة جدا جدا دي. وبس كده، ده الفيديو بتاع النهاردة. اتمنى ان هو يعجبكم وتعملوا لي لايك للفيديو الجميل ده، وسبسكرايب للقناة لو لسه ما عملتوش سبسكرايب، وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم اشعار بكل وصفة جديدة بنزلها هنا على القناة، يجيلكم اشعار بيها. وطبعا تدخلوا تشوفوها وتقولوا لي رأيكم على طول. اعملوا لي بقى كومنت حلو لما تجربوا وصفة التنظيف البسيطة ديت وتعجبكم ان شاء الله، واشوفكم بقى في فيديوهات تانية كتير جدا.